لو انت في يوم من الايام سمعت ان استخدامك لفرشة ناعمة هيعالج لك انحسار اللثة اللي عندك، فحب اقول لك ان الحقيقة مختلفة عن كده تماما. واللي لازم تفهمه ان اللثة مش زي الجلد، مش هترجع ابدا زي ما كانت لوحدها اطلاقا. في الفيديو ده هنتكلم عن ايه اسباب انحسار اللثة، وليه تغيير الفرشة مش كفاية، وايه الحل الحقيقي لعلاج المشكلة دي. انحسار اللثة يا شباب ببساطة يعني ان اللثه اللي مغطيه اسنانك بتبدا تتراجع وتنحسر وتمشي عكس اتجاه السنه. يعني لو السنان في الفك السفلي فاللثه هتنزل لتحت وتنحسر وتسيب جزء من جدر السنه عريان، وكذلك لو الاسنان في الفك العلوي فاللثه هتبدا تتراجع وتنحسر وتطلع لفوق وتسيب جزء من جذور الاسنان عريان، فالاسنان هتبان اطول وهيبدا يبقى عندك حساسيه مع اي حاجه سخنه او ساقعه تاكلها او تشربها. بل ممكن كمان توصل مع الوقت الكتير ومع عدم علاج المشكلة أو سبب المشكلة إن الأسنان دي تبدأ تسوس وتسوس ما بين الجذور وبعضها، أو تتحرك من مكانها أو تقع خالص. تعالوا بقى أقول لكم عن أسباب المشكلة. بعد ما فهمنا يعني إيه انحسار لثوي، يعني إيه المشكلة دي، يلا نفهم إيه هي أسبابها. السبب الأول دايما اللي بلاقيه عند 90% من الناس إن بيكون عندهم جير كتير بيتراكم على الأسنان ويبدأ كمان يتراكم تحت اللثة، وحضرتك ما تروحش تنضفه عند دكتور الأسنان وتقول ده أنا بغسل سناني كل يوم، لكن غسيل أسنانك مش هيشيل أبدا طبقة الجير من على الأسنان، وهيفضل الجير ده يتراكم أكتر وأكتر، وكل ما بيتراكم تحت اللثة هو بيعمل تآكل في اللثة وفي العظم اللي تحت اللثة، وبالتالي العظم واللثة يبدأوا ينزلوا لتحت وتحصل مشكلة انحسار اللثة اللي احنا اتكلمنا عليها. تاني سبب للمشكلة دي وهو انك لما تكون بتغسل اسنانك بالفرشة العادية بتاعتك وانت مش عندك اصلا جير ولا عندك اي مشكلة، بتضغط بشدة شديدة، بتضغط جامد قوي على الفرشة وانت بتغسل، فده يؤدي الى ان اللثة بتهرب منك. انت بتضغط عليها جامد قوي ليه؟ بترجع لورا وتسيبك وتمشي. انت مش مستحمله كميه الضغط ده، ربنا ما خلقهاش ان هي تتحمل ان حد يضغط عليها بالفرشه جامد بالشكل العنيف ده، بتمشي وتسيبك وتتزحلق لفوق، مش عاجبها الموضوع. وخصوصا كمان لو الفرشه بتاعتك اصلا خشنه، دي مش بس هتعمل تراجع في اللثه وانحسار، دي كمان ممكن تعمل تاكل في المينا بتاعت الاسنان نفسها، وتبص تلاقي ان السنه بقى فيها حته غويطه من عند اللثه كده، تاكلت من كتر الغسيل، اتبلت من كتر الغسيل بالفرشه الخشنه بتاعتك ومن كتر الضغط اللي انت بتضغطه. فبلاش يبقى عندك وسواس وتبقى عنيف في غسيل اسنانك، لان الغسيل ما هو الا موشن، ما هو الا حركه، بنشيل الاكل وبقايا الاكل اللي ممكن تكون مستخبيه هنا او هنا، مش بندعك السنه بفرشه كاننا بنغسل سجاده ولا بنغسل طبق في المطبخ. حاول تفهم الموضوع صح. ففي ناس بقى تيجي تقول لك خلاص يا سيدي بسيطه، انا هغير الفرشه بتاعتي الخشنه وهجيب فرشه ناعمه واللثه ان شاء الله هترجع تاني لمكانها والامن هيبقى مستتب والدنيا هتبقى تمام. يؤسفني يا صديقي اني اقول لك ان ده مش هيحصل ابدا. اللثه مش هترجع مكانها لوحدها ابدا، هي خلاص رجعت لورا وانحصرت، مش هتقدر تنمو تاني وتتقدم وتطلع لفوق، الا في حاله واحده بس، لو هي اساسا كانت في جير كتير وملتهبه جدا، فشلنا الجير ونضفنا الاسنان وخدنا تعليمات بالغسيل الصح وعملنا كل حاجه نقدر نعملها، ممكن تزيد نص ملي او ملي اللي هي تلتئم مش اكتر، لكن هترجع تنمو تاني وتطول تاني وتطلع لفوق ده مش هيحصل. اقصى شيء نص ملي او ملي، حاجه بسيطه جدا، مكان الالتهاب اللي كان موجود ان هي التئمت وبقت كويسه وقويه وصحتها كويسه، لكن مش هتقدر تطلع لفوق. طيب يا دكتور انا خلاص اللثه عندي انحصرت وتراجعت لورا، ايه الحل بقى؟ العلاج الوحيد يا صديقي وهو حاجه اسمها جينجفال جرافت، يعني ترقيع لثه، ودي عمليه بسيطه بيعملها الدكتور اخصائي اللثه، ان هو بياخد نسيج لثوي من اي مكان عندك في الفم، سواء نسيج من الفم او نسيج صناعي، ويبدا يغطي بيه تاني الجزء اللي حصل فيه انحسار وتراجع في اللثه وكانت الاسنان فيه مكشوفه، وده علشان يحمي اسنانك من الحساسيه ومن التسوس، وكمان علشان شكل اسنانك وابتسامتك يبقى اجمل. يبقى يا صديقي اللي انا عايزك تعرفه وتفتكره من الفيديو ده ان الفرشه الناعمه مش علاج، الفرشه الناعمه عباره عن وسيله وقايه. ولو حصل عندك انحسار في اللثه بالفعل، الحل الوحيد هو ترقيع اللثه، وكل ما هتلحق بدري كل ما النتيجه هتكون احسن. لو الفيديو ده وضح لك المشكله وطريقه علاجها، يا ريت تعمل له مشاركه مع اي حد ممكن يكون عنده نفس المشكله، وما تنساش تعمل لنا لايك وتشترك في القناه علشان يوصلك كل جديد عن صحه اسنانك وفمك. ولو عندك اي موضوع حابب اننا نناقشه في الفيديوهات الجايه اكتبه لنا في الكومنتات، وان شاء الله هنعمل لك عليه فيديو مخصوص. ولو عندك اي سؤال فعايز افكرك ان في دكتوره مخصوص جاهزه ان هي ترد لكم على اي كومنت انتوا بتكتبوه عندنا، وان شاء الله نقدر نجاوبك على اي سؤال عندك.
اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى تعمل لنا لايك، لان اللايك دي معناها شكرا على الوقت والمجهود المبذول. ومش هننسى ابدا نصلي على حبيبنا النبي في اخر كل فيديو زي ما اتفقنا. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كان معاكم دكتور عبد السلام محمد، اشوفكم على خير في فيديو جديد، وسلام.